السلام ومرحبا بكم في فيديو جديده. كنتمنى تكونوا بخير. نكملوا السلسلة ديالنا ديال l'argot. اليوم ان شاء الله غنشوفوا les adjectifs او الصفات. المهم هذا الفيديو يكون قصير. المهم l'argot، الناس اللي ما عارفينش، هي الدارجة العامية الفرنسيه. المهم نشوفوا هاد الكلمات. balèze، balèze هي costaud، يعني costaud هي شي واحد مقدر. حنا كنقولوا مقدر، شي واحد البنية الجسمانية ديالو كبير صحيح، costaud. هذه الفرنسي العاديه. الدارجة ديالهم كيقولوا balèze، كيكون هذاك الشخص balèze، كيقول لي balèze. المهم crevard اللي هي avare. avare هو شي واحد سقرام، OK، سقرام بالدارجة ديالهم كيقول ليه، تقدروا تقول ليه crevard، crevard. Mytho، mytho غادي تسمعوها بزاف، اللي هي menteur ولا menteuse، شي واحد كذاب. Menteur كذاب، menteuse كذابه، بالدارجة كيقول ليه mytho، mytho. و OP هي opérationnel، الاختصار ديالها. المهم بالدارجة كيقولها OP وصافي، شي حاجة OP. Opérationnel هي خدامه، فهمتي، تعمل جيدا مثلا، تعمل خدام، ماكينة opérationnel، ماكينة خدامه، فهمتوا ال plan؟ OP، OK. المهم هذا ما كان. المهم الفيديو راه خفيف ظريف. ان شاء الله نجيبوا كلمات اخرين الى عجبكم هذا ال concept. المهم قولوا لي في les commentaires الى عجبكم هذا ال concept، وميعادنا الفيديو الجاي ان شاء الله. تشاو تشاو.